اللهم لك الحمد كله وبيدك الأمر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. اللهم لك الحمد أن خلقتنا ورزقتنا وأكرمتنا، لك الحمد يا ذا الجلال والإكرام، لك الحمد على الإسلام، ولك الحمد على القرآن، ولك الحمد على نعمة الأموال والأولاد، لك الحمد خيرا مما نقول وكما تحب أن نقول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا رسول الله، اللهم صل عليه وآله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا ربنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك، يا واصل المنقطعين صنا إليك، هب لنا عملا صالحا يقربنا إليك. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، واجعلنا لديك من المقبولين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير فاضح ولا مخزي يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا، نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واسترنا واجبرنا وتولنا واعطنا ولا تحرمنا، ومن شر خلقك سلمنا، ولا إلى غيرك لا تكلنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف ربنا، نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع. اللهم استرنا ولا تفضحنا، اللهم استرنا ولا تفضحنا، وزدنا ولا تنقصنا، واكرمنا ولا تهنا، وكلنا ولا تكن علينا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا عليك توكلنا
وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر، لا تحرمنا أجرها يا ربي، لا تحرمنا أجرها يا ربي، لا تحرمنا أجرها وارزقنا خيرها، ولا تجعلنا ممن حرم أجرها. بجودك ربنا، بجودك ربنا. اللهم يا الله يا رحيم يا رحمن يا جواد يا كريم يا ستير يا عليم، استرنا الليلة أجمعين واقض حوائجنا، اقض حوائجنا يا رب، اقض حوائجنا يا الله، اقض حوائجنا، فرج كرباتنا، استر عوراتنا، آمن روعاتنا. نسألك الليلة، نسألك الليلة باسمك الله، باسمك العظيم، باسمك الجليل، باسمك الرحيم، أن تعتق رقابنا من النار، أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا والمسلمين والمسلمات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عقيما إلا رزقته، ولا فتاة إلا زوجتها وسترت عرضها. اللهم ولا مسحورا إلا أبطلته، فك السحر عن المسحورين، فك السحر عن المسحورين. بجودك يا كريم احفظ مصر وأهلها، احفظ مصر وشعبها، جوها، بحرها، جميع سكانها. يا الله يا قوي يا متين، نصرك لإخواننا في فلسطين، سرهم يا الله، قويهم يا الله، قويهم يا الله، انصرهم يا الله، جوعا فأطعمهم، ضعفا فقويهم، فقراء فاغنهم، ليس لهم إلا أنت يا الله، ليس لهم سواك يا الله. اللهم عليك بالصهاينة، عليك بالصهاينة، عليك باليهود، عليك بهم يا قوي، شتت شملهم، فرق جمعهم، اجعل غزة مقبرة لهم. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية. اللهم اجمع شمل المسلمين، اجمع شمل المسلمين، احقن دماء المسلمين، وحد كلمة المسلمين، احقن دماء المسلمين في السودان. اللهم احقن دماءهم، اللهم اجمع شملهم،
اللهم يا الله عفوك الليلة، عفوك عفوك، عفوك الليلة، عفوك يا عفو يا عفو، عفوك في الحياة عفوك، عند الموت عفوك، على الصراط عفوك، يوم اللقاء عفوك، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين.